ऐसी मोहब्बत हमारे दिलों के अंदर भी होनी चाहिए, यही दिलचस्पी हमारे दिलों के अंदर भी होनी चाहिए। अल्लाह ताला हमारे दिलों के अंदर कुरान करीम खूब मोहब्बत पैदा करना। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فمن يعمل من الصالحات وهو مؤمن فلا كفران لسعيه وإنا
شاء الله. ما شاء الله، جزاكم الله. ما شاء الله. ما شاء الله، جزاك الله. ما شاء الله، جزاك الله. لو كان وكلهم فيها
واقترب الوعد الحق فإذا هي شاخصة أبصار الذين كفروا فإذا هي شاخصة أبصار الذين كفروا يا ويلنا قد كنا في غفلة من هذا بل كنا ظالمين. إنكم وما تعبدون من دون الله حصب جهنم لو كان هؤلاء آلهة ما وردوها وكل فيها خالدون. لهم فيها زفير وهم فيها يسمعون. إن الذين سبقت لهم منا الحسنى أولئك لا يسمعون حسيسها لا يسمعون حسيسها إن الذين سبقت لهم منا الحسنى أولئك عنها لا يسمعون حسيسها وهم فيما اشتهت أنفسهم خالدون.
ما شاء الله. ما شاء الله. سبحان الله. الله سبحان الله. حياك الله.
ما شاء الله. وعدا علينا ما شاء الله. لا يحزنهم الفزع الأكبر وتتلقاهم الملائكة سبحان الله. الله يوم تطوى السماء كطي السجل للكتاب ما شاء الله.
يوم تطوى السماء كطي السجل للكتاب كما بدأنا أول خلق نعيده وعدا علينا. سبحان الله. إنا كنا فاعلين. ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون. إن في هذا لبلاغا. إن في هذا لبلاغا. إن في لقوم عابدين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. ما شاء الله. سبحان الله. ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون. إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين. إن في هذا لبلاغا. إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين.
إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. ما شاء الله. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. الله أكبر. لا إله إلا الله. والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله. سبحان الله. فأما ثمود فأهلكوا بالطاغية. وأما عاد فأهلكوا بريح صرصر عاتية. سخرها عليهم 7 ليال و8 أيام حسوما. فترى القوم فيها صرعى كأنهم أعجاز نخل خاوية.
الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم فأنذرتكم